السلام عليكم وليداتي بنياتي، مرحبا بكم. الناس اللي دخلوا عندي الزواج مرحبا بكم. راني ان شاء الله غنقول لكم واحد الكلام زوين الا قالها الله. كاع اللي بغى يتزوج وعندو la retraite، راه كاينين عندي عيالات بديورهم، جاو عندي تواصلوا معايا، تتم تواصلوا معايا ان شاء الله. اللي عنده تقاعد، كاينه مرا لاباس عليها بفلوسها بخيرها، الله يزيدها ويزيد امتي محمد، بفلوسها بشغلها بخدمتها، شادة تقاعد عندها 62 عام، طالعة في 62 عام، وبغات اللي يسترها ويكون تو عنده تقاعد، ومرحبا به يتواصل معايا باش نلاقيه معاها. وكاينين اخرين ما عندهم كاع تقاعد، باقيين بديورهم بخيرهم بخميرهم، على خير وبخير، تما بغاو يستروا. ولا كان شي حد عنده تقاعد ولا خدام عنده 50 عام تا 54، راه كاينين. كاين اللي عنده 46، مرحبا به، لو يسكن مع المرأة يتزوج بها على سنة الله ورسوله. راهما جاو طلبوني مساكن وقالت لي بغينا نتزوجو، بغينا شي حاجة مزيانة. واللي كيتفلى الله يبعدنا منه ما بعد السماء على الأرض، ما يتفلاش. اللي بغى يستر راسو وجاب ليه من الله خبزة، اللي ما عندوش الدار يسكن مع المرأة. مرحبا بكم بنياتي وليداتي، ومرحبا وليداتي. وعندي موظفات، إلا كان شي واحد موظف وبغى يستر راسو برع الله، تما بديورهم، تما كاينه الموظفة اللي بدارها بشغلها بمانضتها بخدمتها، وغاتو تا هو شوية شوية. لما كانت كاع موظف يكون بعدا بزاف بيع وشراي، عنده الحانوت، عنده شي حاجة، يكون بعدا معقول وصافي. عاد نتوما لا تفلاو، دخلنا عليكم بالله، راه حنا في الدنيا مسخرين، واحد النهار غنمشيو. ما تقلدش بنادم من بنات الناس، وما تقلدش في ولاد الناس. عزيزين علينا هادو ولاد الناس، وعزيزين علينا بنات الناس. الله يجازيكم بخير ومرحبا بكم من الصغير حتى الكبير. اللي بغى يتزوج بالمعقول مرحبا بيا، انا ما فيا حراميات، ما فيا والو، انا كنلاقي في الحباب الحمد لله. الله ينقيهم التيسير، ما تغدرونا ما تكذبوا علينا ما والو، ماشي عاد ديروا التليفون تبقاو تكذبوا، لا. والحمد لله وليداتي. وكاينين تاني البنيات اللي من 18 حتى 20 21، شي في مراكش وشي في الدار البيضاء. وكاينه البنت حتى هي اللي عندها 40 عام بدارها، بغات على الراجل يصرف عليها والدار يسكن هو وياها فيها، الله يعطيهم باش يفرحوا. ودابا خاصكم تدخلوا لو بغيتو المعقول، مرحبا بكم عند امي فاطمة العبديه. ما كاين تحرميات، ما كاين تخرشيش، ما قارية ما والو، ولكن garantie كنزوج بالمعقول. مرحبا بكم وليداتي، ان شاء الله بحول الله. كاينه اللي عندها 30 عام وبغات برا، كاينه اللي عندها 34، كاينه اللي 28، وكيبغوا الخارج. الا كان شي حد في الخارج وبال garantie من المعقول مرحبا بيه. وتديروا عيطوا عليا، الرقم ديالي راه تما في التيك توك، نتواصل معاكم ونعطيكم النمرة، والله يلقيكم التيسير. كونوا عبد المعقول هو اللي كاين، سمعتوا؟ الله يسهل عليكم، السلام عليكم.